السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. في هاد لا سيونس ان شاء الله غادي نديرو لا كوريكسيون ديال لا سيري نيميرو 3. بالنسبه لهاد لا سيري نيميرو 3 غنديرو فيها لو ديفيزور دو طونسيون و لو ديفيزور دو كورون. يعني اول حاجه غنبداو بها غنبداو بلو ديفيزور دو طونسيون. دونك غنبداو بليكزيرسيس 1. بالنسبه لا بارتي ديال الشرح ديال الدرس راه شرحتها يعني في لا سيونس بريسيدون. فوالا دابا اش غنديرو لا بارتي 1 في الديفيزور دو طونسيون. فوالا يعني غنديرو ليكزيرسيس نيميرو 1 نديرو لا كوريكسيون ديالو. فوالا نبداو بلو سيركوي نيميرو 1 نقراو بعدا لي كيسيون. فوالا كما كتلاحظوا هادو لي سيركوي وهادو لي كيسيون ديالهم. قالك اون utilisant le théorème de diviseur de tension calculer I1 I2 I3 فين هي ها هي I4 I5 I6 I7 I8 I9 يعني كاع هاد لي طونسيون هادو بلو ديفيزور دو طونسيون. وقال كالكولي اي ا بي فين هي اي ا بي ها هي اي ا بي يعني من هاد البوان لهاد البوان. الا لاحظتوا اي ا بي راه هي اي 7 يعني الا درنا الا بغينا نمثلوا لا طونسيون اي ا بي غنديرو على هاد الشكل يعني راه هي اللي على اليسار دونك راه غادي يطلع عندها الفلاش. فوالا دونك راه اي ا بي راه هي اي 7 و اي سي بي تي هي غنحسبوها و اي بي سي تي هي غنحسبوها. فوالا اي بي سي تي شنو هي راه هي اي 8 و اي سي بي شنو غتكون يعني اي سي بي غيكون السهم هابط لتحت يعني راه هي ناقص اي 8. فوالا دابا غنبداو لا كوريكسيون. فوالا بالنسبه لو سيركوي نيميرو 1 يعني نشوفوا يعني نكالكيلو لا طونسيون اي 1 و لا طونسيون اي 2. فوالا بالنسبه لهاد لو سيركوي 1 هو اللي فيه لا طونسيون اي 1 و فيه لا طونسيون اي 2. دونك اول حاجه شنو غنديرو قال لك ابليكي لو تيوريم دو ديفيزور دو طونسيون. فوالا خصنا ابليكيو لو ديفيزور دو طونسيون باش نحسبوا لا طونسيون هاد لي طونسيون هادو. فوالا باش نحسبوا لا طونسيون اي 1 شنو غنديرو يعني شنو كنديرو في ديفيزور دو طونسيون. اول شرط خاصو يكون هو خاصهم يكونوا اون سيري. يعني بغينا نابليكيو لو ديفيزور دو طونسيون مثلا فهاد لا طونسيون هادي خاصنا نشوفوا بعدا لي ريزيستونس واش اون سيري حقاش هادوك لي ريزيستونس راه غنديرهم في المقام خاصهم ضروري يكونوا اون سيري عاد كنديرو ديفيزور دو طونسيون. فوالا شنو غنديرو لا هي لا طونسيون توتال ابليكي على جوج ديال لي ريزيستونس اللي هي شنو هي اللي هي اي ال جي يعني لا طونسيون الا لاحظتوا ال درتها على اليسار. فوالا اذا السهم اللي تيطلع عندها يعني السهم طالع عندها دونك راه داكشي علاش درناها على اليسار والجي درناها على اليمين لانها السهم ما غاديش لعندها. فوالا دونك شحال كتساوي اي ال جي فوا شنو بغينا اي 1 دونك غنضربو في ار 1 على المجموع ديال لي ريزيستونس اللي درنا. فوالا يعني ابليكينا لو ديفيزور دو طونسيون من هاد البوان لهاد البوان. دونك لونسومبل دي ريزيستونس اللي كاينين من هاد البوان وهاد البوان هي ار 1 زائد ار 2. فوالا اي ال جي الا لاحظتوا اي ال جي بالنسبه ل راه غادي على هاد الشكل. الا لاحظتوا اي ال جي راه هي او 1 لانهم كما تنقولوا يعني جوج ديال الريزيستونس جوج ديال لي طونسيون راهم اون باراليل وانما كاين اللي غادي يدوخ. فوالا بلا ما نقولوا يعني اون باراليل دير غير هنايا دير غير لا لوا دي مايل. الا لاحظتي غتلقى بان او 1 ناقص ال فوا جي كتساوي ناقص اي ال فوا جي ناقص اي ال جي هانتوما غديروا او 1 ناقص اي ال جي كتساوي 0. دونك او 1 كتساوي اي ال جي. فوالا دونك او 1 غنعوضوا اي ال جي ب او 1 لانهم كيتساويو. فوالا او 1 فوا ار 1 على هادي يعني على ار 1 بليس ار 2. اشنو غنديرو دابا غنديرو لابليكاسيون نيميريك. ها هي عاطينا يعني او 1 شحال كتساوي وعاطينا ار 1 او 1 اللي هي 15 فوا ار 1 شحال بالنسبه ل ار 1 اللي هي شحال غنشوفوا في لي دوني هي 20 كيلو اوم. دونك 20 كيلو اوم يعني نحولوها لاوم. 20 كيلو اوم فاش غنضربو في 10 اس 3 باش نحولوها لاوم. فوالا على 20 كيلو اوم اللي هي يعني 20 في 10 اس 3 زائد اش غنديرو زائد ار 2. فين هي ار 2 خصنا نقلبوا عليه هنا فين كاينه هي تساوي ار 3 كتساوي 100 دونك كتساوي 100 اوم. دونك نحسبوا هذه بالكالكيل ونحطوها هنايا. فوالا غنحسبوها بالكالكيل يعني 15 في 20 في 10 اس 3
15 في 20 في 10 أس 3 على 20 في 10 أس 3 زائد 100. دونك شحال عطاتنا؟ عطاتنا 14.92 فولت. ما تنساوش الوحده، ديما كنركز على الوحده لاننا باش عرفناها ايتين طونسيون دونك راه كنعرفوها بالوحده اللي هي الفولت. فوالا دابا شنو غنديرو؟ غنحسبوا لا طونسيون اي 2. الا لاحظتوا قال كالكولي لا طونسيون اي 1 ولا طونسيون اي 2 اون اوتيليزون لو ديفيزور دو طونسيون. ضروري غتستعمل لو ديفيزور دو طونسيون لانه علاش؟ لانهم يعني قالوه لك في لا كيسيون، يعني شرط، يعني داك الشرط خاصك تحترمه لان لا كيسيون كتلعب دور في كما تنقولوا يعني فهم السؤال نصف الجواب. دونك لا طونسيون اي 2 شحال غتساوي؟ دونك الا بغينا نحسبوا لا طونسيون اي 2 يعني غنشوفوا لي ريزيستونس اللي بغينا حنا مثلا نديروا لهم ديفيزور دو طونسيون. مثلا عندنا يعني مثلا غنديروها ما بين هاد البوان وهاد البوان، يعني غنشوفوا لا طونسيون ابليكي عليه ما بين هاد البوان وهاد البوان اللي هي اي ال جي فوا يعني بغينا اي ار 2. الا بغينا لا طونسيون او بورن دو ار 2 دونك شنو غنديرو؟ غنضربو في ار 2، غنضربو في لا ريزيستونس ار 2 على المجموع ديالهم على ار 2 بليس ار 1. فوالا دونك شحال غتساوي؟ هاد اي ال جي غنعوضوها ب او 1 فوا، يعني هنا راه فوا سوا نديرو نقطه ولا في راه عندها ميم سينيفيكاسيون. فوالا فوا ار 2 على ار 2 بليس ار 1. دونك نعوضو ب يعني لا فالور نيميريك ديالها اللي هي 15. فوالا او 1 اللي هي 15. بالنسبه يعني ار 2 اللي هي شحال؟ ار 2 اللي هي 100، ها هي على 100 بليس ار 1. ار 1 شحال؟ اللي هي 20 في 10 اس 3، 20 كيلو اوم. الا بغا نحولو من الكيلو اوم للاوم كنضربو في 10 اس 3، 20 في 10 اس 3. فوالا دونك شنو غندير 15 في 100 على 100 زائد 20 في 10 أس 3. دونك شحال كتساوي؟ اللي هي 0.075. دونك فوالا خرجت لينا هادي نكتبوها 0.075. اي 2 كتساوي 0.075. شنو درنا؟ ابليكينا لو ديفيزور دو طونسيون باش نكالكيلو لا طونسيون اي 2 ولا طونسيون اي 1. دونك دابا راه تقدر تاكد منها، تقدر دير دابا مثلا عندنا اي 1 وعندنا اي 2 غدير اي 2 زائد اي 1. يعني الا درنا لا لوا د مايل هنا شنو غنديرو؟ او 1 ناقص اي 1 ناقص اي 2 كتساوي 0. دونك او 1 كتساوي اي 1 زائد اي 2. دونك حسبوا هادي زائد هادي شوفوا واش غتخرج لكم 15 ولا لا. دونك هادي غير يعني كفكره وصافي. فوالا ندوزو يعني لا طونسيون اي 3. دونك باش تحسب لا طونسيون اي 3 فين كاينه لا طونسيون اي 3؟ كاينه في هذا لو سيركوي هذا. فوالا غنعاود نرسم هذا لو سيركوي هذا. دونك فوالا لو سيركوي دو هو هذا، غير عاود رسمته يعني هو هذا. دونك شنو غنديرو دابا؟ غنحسبو لا طونسيون اي 3 بالديفيزور دو طونسيون. فوالا دونك باش نحسبو لا طونسيون اي 3 شنو غنديرو لا طونسيون ابليكي توتال عليهم. فوالا لا طونسيون توتال ابليكي عليهم اللي هي اي اللي هي شحال؟ اي كا اش. دونك شنو غنديرو؟ كتساوي اي كا اش فوا اي كا اش فوا، يعني غنضربوها مثلا بغينا اي 3. دونك لا طونسيون اوبورون دو اي 3 كتساوي اي كا اش غنضربوها في ار 3 على المجموع ديالهم ما بين هاد يعني هاد لا طونسيون، يعني ما بين البوان كا والبوان اش، يعني ملي كنهضروا على هاد لا طونسيون. فوالا هي اي ار 3 بليس ار 4 بليس ار 5 بليس ار 6. فوالا دونك هادي نعوضوها ب او، ولكن سميناها او 2، يعني راه غنعوضوها ب او 2 فوا ار 3 على ار 3 بليس ار 4 بليس ار 5 بليس ار 6. دونك فوالا نحسبوها. دونك نديرو لابليكاسيون نيميريك باش نحسبوها. دونك او 2 عندنا هي 10 في ار 3 اللي هي شحال؟ اللي هي 7.
ار 3 فين هي باردون، ار 3 اللي شحال اللي هي 100 اوم، ار 3 100 اوم على ار 3 اللي هي 100 اوم زائد، دونك نديرو زائد ار 4 فين هي ار 4 اللي هي شحال كتساوي ار 5 كتساوي ار 3 على جوج، فين هي ار 3 ها ار 3 اللي هي 100 يعني قالك 100 على جوج، دونك ار 4 و ار 5 غيساويو 50 يعني راه يساوي ار 3 على جوج، دونك 100 على جوج اللي هي 50، دونك ار 4 كتساوي 50 و ار 5 حتى هي راه كتساوي 50 زائد ار 6 ار 6 شحال ار 6 راه ها هي عندنا هي 100 كيلو اوم، دونك خاصنا نوحدوا الوحده ديالهم، غنديرو نحولوا توجور غنحولوا الاوم باش نوحدوا الوحده خاصنا نحولوا الاوم، فوالا 100 في 10 اس 3 يعني ملي كنبغيو نحولوا من الكيلو اوم الاوم كنضربوا في 10 اس 3، فوالا وهنا غنحسبوها يعني 10% 10% على 100 بليس 50 بليس 50 بليس 100 في 10 اس 3، دونك فوالا خرجت لينا يعني لا طونسيون اي خرجت لينا 0.00 يعني 0 ولا نحولوها يعني الميلي فولت، فوالا نديرو الميلي فولت يعني شحال خرجت لينا اللي هي 9.98 ميلي فولت في 10 ناقص 3 من الميلي فولت نحولوها للفولت، راه يعني من الفولت نحولوها للميلي فولت غادي نضربو في 10 اس 3 و 10 اس 3 في 10 ناقص 3 راه هي يعني كتحيد وكتولي هنا بالميلي فولت، يعني حنا دابا باش نحولو من الميلي فولت للفولت كنضربو في 10 اس 3 باردون قلنا باش نحولوا من الميلي فولت للفولت كنضربوا في 10 اس ناقص 3 اتونسيون، باش نحولوا من الميلي فولت للفولت كنضربوا في 10 اس ناقص 3، فوالا هي هذه يعني هذه، دونك باش نحولوها كنضربوا في 10 اس ناقص 3، دونك شحال خرجت لينا هي 9.98 ميلي فولت، فوالا اي 3 كتساوي 9.98 ميلي فولت، هذه غادي نانكادري هذه لانها دوموندي، غير كملاحظه بالنسبه لاي 3 راه ممكن انك تحسبها بطريقه اخرى، غير هو ما غاديش تلقى لا طونسيون، راه ماشي بالضروره دير لا طونسيون توتال، مثلا انا نعطيك واحد ليكزامبل، مثلا بغينا نحسبوا اي 3 غنحسبوه بان نوتر اكزامبل، شنو غنديرو نوتر ميثود اش غنديرو هاد لا طونسيون، مثلا الا اختارينا هاد لا طونسيون ابليكي توتال على هاد الجوج، المهم راهم اون سيري، دونك راه ممكن انك تابليكي لو ديفيزور دو طونسيون، الا لاحظتوا ما بين هاد الجوج دونك غنديرو اي في كلا طونسيون ابليكي عليهم بجوج يعني اي كا في باردون اي كا في يعني من هنا لهنا فوا يعني بغينا اي 3 فوا غنضربو في ار 3 على المجموع ما بين هاد الجوج ديال لي بوين يعني اللي اختارينا هنا، يعني على المجموع ديالهم يعني غنديرو ار 3 بليس ار 4، فوالا حنا ما عندناش دابا فيكا، دونك داكشي علاش ما غاديش نخدمو بهاد لا ميثود، ما عندناش فيكا في لي دوني، فوالا هادي غير يعني كفكره وصافي. دابا ندوزو لاي 4، دونك فوالا نكتبو اي 4، دونك نحسبوها بالديفيزور دو طونسيون، دونك كيفاش غنحسبو اي 4 بالديفيزور دو طونسيون، فوالا غنديرو لا طونسيون ابليكي توتال اللي هي في كا اش اللي هي او 2، علاش كنديرو في كا اش لان عندنا او 2 يعني عندنا في لي دوني دونك راه كيتساويو، وهادو اللي درنا لا لوا دومين غنلقاهم كيتساويو، داكشي علاش كنديرو هاد لا طونسيون، مثلا الا بغينا نحسبو دي بديفيزور دو طونسيون ما بين يعني الا درنا هاد لا طونسيون ابليكي توتال عليهم ما بين هاد البوان وهاد البوان ما عندناش هادي الا لاحظتو، داكشي علاش درنا هادو وغديروا لا سوم ديال لي ريزيستونس اللي بينات هادوك لي بوان، فوالا ندوزو دابا لا طونسيون اي 4 كيفاش قلنا غنحسبوها، لا طونسيون اي 4 هي دونك هي في اي كا اش فوا ار 4 على ار 4 بليس ار 3 بليس ار 5 بليس ار 6، يعني اي كا اش اي كا اش فوا ار 4 على المجموع ديالهم ما بين هاد البوان كا والبوان اش، يعني المجموع ديالهم اللي هي ار 3 بليس ار 4 بليس ار 5 بليس ار 6، ار 3 بليس ار 4 بليس ار 5 بليس ار 6، دونك اي كا اش راه هي او 2 يعني هي هادي هي او 2، دونك فوالا اي كا اش اللي هي او 2 فوا ار 4 على
R3 بليس R4 بليس R5 بليس R6. دونك فوالا اي 4 شحال كتساوي اللي هي او 2 فوا، يعني غنديرو 10. يعني دابا غنمشيو على لي دوني وغنعوضو. دابا راه التعويض ديريكت. R4 راه هي عندنا حتى هي شحال اللي هي يعني 100 على 2 اللي هي 50 على R3 اللي هي 100 بليس R4 اللي هي 50 بليس R5 اللي هي شحال اللي هي 50 بليس R6 اللي هي شحال اللي هي 100 كيلو اوم. يعني 100 كيلو اوم باش نحولو لأوم غنضربو في 10 أس 3. فوالا ونحسبو هادي. دونك دابا نحسبوها. دونك شحال خرجت لينا هي 4.99 4.99 في 10 أس ناقص 3 فولت. دونك شحال كتساوي هي 4 شحال كتساوي اللي هي 4.99 ميلي فولت. يعني هادي راه في 10 ناقص 3 فولت اللي هي يعني كنحولوها للميلي فولت غادي تمشي يعني غتولي ميلي فولت. فوالا دابا شنو غنديرو؟ غادي نحسبوا لا طونسيون اي 5. بالنسبه لا طونسيون اي 5 حتى هي راه سي ميم شوز، يعني غنديرو اي كا اش فوا ار 5 فوا لا ريزيستونس ار 5 على المجموع ديالها. من لاحظتوا المجموع ديالهم هو هذا، يعني هو هذا. غنديرو ار 3 بليس ار 4 بليس ار 5 بليس ار 6 ار 3 بليس ار 4 بليس ار 5 بليس ار 6. دونك اي كا اش راه هي حتى هي او 2 دونك فوا ار 5 على ار 5 على ار 3 بليس ار 4 بليس ار 5 تنديرو على المجموع ديالهم بليس ار 6. دونك نديرو التعويض. او 2 اللي هي شحال؟ او 2 راه عندنا في لي دوني اللي هي 10. دونك غنديرو 10 فوا ار 5 اللي هي شحال؟ ار 5 حتى هي راه عندنا اللي هي 50 اوم. دونك ار 5 راه هي 50 اللي هي 100 على 2 اللي هي 50 فوالا. على ار 3 اللي هي شحال؟ ار 3 راه هي 100 زائد 50. الا لاحظتوا المقام ما تغيرش دونك راه لي دوني هما دونك لي زابليكاسيون نيميريك هما هادو، يعني 100 زائد 50 زائد 50 زائد 100 في 10 أس ناقص 3. دونك شحال كتساوي؟ دونك 10 في 50 على 100 زائد 50 زائد 50 زائد 100 في 10 أس ناقص 3. دونك شحال خرجت لينا؟ اللي هي شحال؟ باغدون هنا راه يعني 3 ماشي ناقص 3. فوالا ما نقلتهاش مزيانه، ما نقلتهاش هي هذيك. فوالا دونك 10 أس 3. دونك شحال تخرج لينا اللي هي الا لاحظتوا راه نفسها خرجت لينا 4.99 ميلي فولت. دونك اي 5 راها كتساوي 4.99 ميلي فولت. ندوزو دابا لاي 6. اي 6 فين هي؟ ها هي اي 6 كتساوي حتى هي راه سي ميم شوز، يعني اي 6 شحال غتساوي؟ دونك اي 6 غتساوي او 2 يعني لا طونسيون ابليكي توتال عليهم اللي هي اي كا اش، يعني غنديرو هي او 2 بلا ما نبقاو نعاودو فيها فوا ار 6 على ار 6 بليس ار 5 بليس ار 4 بليس ار 3. دونك فوا ار 6 فوا ار 6 على ار 3 بليس ار 4 بليس ار 5 بليس ار 6. دونك شحال كتساوي؟ لي او 2 دونك او 2 راه فين هي؟ او 2 اللي هي 10. دونك 10 فوا 10 فوا ار 6. ار 6 اللي هي شحال؟ اللي هي 100 كيلو اوم، يعني غنضربو في 100 كيلو اوم باش نحولو الاوم غنضربو في 10 أس 3. فوالا يعني دابا هنا على هادي، يعني هادي راه هي هادي الا لاحظتو ما تبدلتش. دونك كنعاودوها بلا ما نبقاو نقلو فيها 50 زائد 50 زائد 100 في 10 أس 3. يعني انا كنحاول نبسط
ما امكن باش كلشي يفهم. يعني راه كاين اللي غادي يفهم، يعني كاين اللي غادي يفهم غادي تجي هاد الحصه ممله لانني كنبقى نعاود في الافكار، وكاين اللي يعني راه غادي يلقى هاد الشرح اللي كنشرح انا وغيلقى فيه صعوبه. يعني راه ما يعني كاين لي زيتيديون ما مقادينش. داكشي علاش كنشرحو بواحد الطريقه بسيطه اللي يعني كلشي يفهم بيها. انا راه بامكاني انني نافونسي وناكسيليري، يعني ما كنبغيش ناكسيليري، كنبغي شويه بشويه دقه بدقه. يعني اي حاجه خاصها تكون مفهومه، وراه كنشرح اكثر من يعني من التبسيط المبسط. يعني تنزيد نبسط داكشي اللي هو بسيط. 100 في 10 أس 3. دونك نتمنى هاد الفورماسيون اللي تكون يعني جد مفيده. فوالا نكملوا لا سيونس ديالنا. 9.98 فولت. فوالا ندوزو للسيركوي رقم يعني السيركوي الثالث. يعني راه الا لاحظتوا قال كالكيلي لا طونسيون اي 7. واش كاينه لا طونسيون اي 7 هنا؟ ما كايناش. دونك راه كاينه في السيركوي 7 السيركوي 3. فوالا راه باينه. دونك شنو غنديرو؟ دونك لا طونسيون ثاني اي 7 شنو غنديرو؟ يعني غنطراسيو لو سيركوي باش تشوفوه. دونك فوالا هو هذا لو سيركوي غير عاودتو هنايا. دونك الا بغينا لا طونسيون ابليكي يعني او بورن ديال بغينا لا طونسيون او بورن دو ار 7 شنو غنديرو؟ يعني قال لك هو في لا كيسيون يعني شرط عليك انك تستعمل لو ديفيزور دو طونسيون، لان ما كاينش غير الديفيزور دو طونسيون. كاينين بزاف ديال لي ميثود، كاينين لي لوا كيرشوف، يعني راه كاينين بزاف ديال لي ميثود. المهم دابا كنستعملوا لو ديفيزور دو طونسيون. فوالا دونك اي 7 اي 7 يعني غنديروا هاد لا طونسيون ابليكي توتال عليهم اللي هي اي ا دي. دونك اختارين اي ا دي. دونك اي ا دي راه هي او 3. دونك شنو غنديرو دابا؟ غنحسبوا لا طونسيون اي 7. اي 7 شحال غتساوي؟ دونك اي 7 غتساوي او 3 فوا ار 7 على ار 7 بليس ار 8 بليس ار 9. دونك الا بغينا لا طونسيون او بورن ديال هادي، يعني اش غنديرو لا طونسيون اللي خدينا مثلا ابليكي على هادي توتال. فاش غنضربو في ار 3 على لا سوم دي ريزيستونس ما بين هذيك لا طونسيون توتال. فوالا دونك غندير او 3 شحال؟ او 3 ها هي عندنا في لي دوني، ها هي 7 فولت. دونك 7 فوا ار 7. ار 7 حتى هي راه عندنا اللي هي حتى هي 100 في 10 اس 3. 100 في 10 اس 3. وهنايا ار 7 على ار 8 يعني 100 في 10 اس 3 زائد ار 8 زائد ار 9. ار 8 و ار 9 راه عندهم ميم فالور، يعني نقدروا نعملوا ب 10 اس 3 ونديروا 100 زائد 100 زائد 100 اللي هي غنديروا 300 في 10 اس 3 في المقام. ولا يعني اللي كاين اللي ما فهماش يعني نحطوها كيف ما هي. يعني كاين اللي ما كيفهمش شويه في المات، يعني حط كيف ما هي وحسب بالكالكيل، تبرططش راسك معاها. دونك انا راه بامكاني انني نبسطها. يعني غندير شنو غنعمل ب 10، غنعمل ب 100 في 10 اس 3. يعني الا راح تفيد كتعاود يعني راه هي 300 في 10 في 10 اس 3. يعني غنختزلو يعني غنختزلو 100 في 10 اس 3 مع 100 في 10 اس 3 تبقى لنا 7 على 3. دونك نحسبوها حنا بالكالكيل. يعني كما تنقولوا يعني اللي ما تيعرفش يحسب بالكالكيل ما يبرططش راسو معاها. على 100 في 10 أس 3 زائد 100 في 10 أس 3 زائد 100 في 10 أس 3 شحال كتساوي؟ اللي هي 7 على 3 اللي هي 2.33. فوالا 2.33. دونك كتعطينا 2.33 فولت. اي 7 كتساوي 2.33. نحسبوا دابا لا طونسيون اي 8. لا طونسيون اي 8 شحال كتساوي؟ نشوفوا واش دوموندي ولا لا. قالك عطينا لا طونسيون اي 8 و اي 9. فوالا دونك لا طونسيون اي 8 يعني شنو غنديرو لا طونسيون اي ا دي. غنديرو لا طونسيون اي ا دي. اي ا دي راه هي او 30. دونك نديروها ديريكت. دونك فوا ار 7 فوا اش بغينا حنا؟ بغينا اي 8. غنديرو ار 8 على ار على المجموع ديالهم ما بين هاد يعني هاد لي بوين هادي. الا لاحظتوا راه ار 7 زائد ار 8 زائد ار 9.
دونك نديرو التعويض، يعني نديرو لابليكاسيون نيميريك. بالنسبه لهاد يعني او 3 شحال اللي هي 7 فولت، 7 فوا ار 8 شحال اللي هي 100 في 10 اس 3 على المجموع ديال هاد لي ريزيستونس. يعني عوضوهم من لي دوني، يعني حركوا شويه السيلو باش تفهموا هادشي مزيان. اما اللي كاين اللي يعني عندو شويه مع الحساب، يعني راه بالزربه غادي يحط هادشي. فوالا كيما تنقولوا راه تنبسط لكم. يعني حتى هادي راه الا لاحظتوا هادي هي هادي، دونك راه غتخرج نفس الغيزيط. حسبوها بالكالكي غتعطيكم 2.33.7. دونك بالنسبه لاتونسيون اي 9 شحال غتخرج، حتى هي غتخرج شحال. غنديروها هنا، نديرو لاتونسيون اي 9 شحال غتخرج هنا. اي 9 شحال كتساوي اللي هي او 3 فوا ار 9 على ار 9 بليس ار 8 بليس ار 7. اش درنا؟ ار 9 بليس ار 8 بليس ار 7، يعني درنا المجموع ديالهم. وإلا لاحظتوا هادي راه هي هادي، دونك الا مشيتو عوضتو غتخرج لكم حتى هي 2.33 فولت. فوالا دونك خرجت لينا اي 9 اللي هي اي 8 اللي هي اي 7 في هاد الحاله. دونك حنا ما سوقناش، حنا داكشي اللي تيخرج لينا، حنا ما سوقناش تخرج كتساويها ولا ما تخرجش، يعني حنا هادشي اللي خرج لينا. فوالا ندوزو قال لك عطيني اي ا بي. دونك نحسبوا دابا لا طونسيون اي ا بي. بالنسبه لا طونسيون اي ا بي خصنا نعرفوها فين كاينه. بعدا باش نحسبوها خصنا نعرفوها فين كاينه. دونك نمشيو نمثلو لا طونسيون اي ا بي، نشوفوها فين كاينه ونمثلوها. غناخذوا واحد الكولور نمثلوها به، مثلا ناخذوا هاد الكولور. دونك نمشيو نمثلو لا طونسيون اي ا بي باش نحسبوها، ونحسبوها بالديفيزور دو طونسيون. فين هي لا طونسيون اي ا بي؟ الا لاحظتوا اي ا بي هي هاد لا طونسيون هادي. دونك هي هادي اي ا بي، يعني ا اللي تكون على اليسار هي اللي كتحدد الفلاش فين طالع. دونك اي ا بي يعني راه على اليسار، دونك الفلاش غادي يطلع عند الأ. فوالا دونك اي ا بي الا لاحظتوا راه هي اي 7. دونك فوالا راه اي ا بي هي اي 7. دونك راه فاصله اي ا بي شحال عطاتنا؟ هي اي 7. لي شحال كتساوي اي 7؟ راه ديجا حسبناها، يعني غنلقاوها هنا. اي 7 2.33. دونك اي ا بي كتساوي 2.33 فولت. بالنسبه يعني لا طونسيون شنو نحسبوا دابا؟ شنو نشوفوا لا كيسيون ثاني. كيعطينا لا طونسيون اي سي بي. فين هي اي سي بي؟ لا طونسيون اي سي بي ها هي. دونك اي سي بي شحال؟ فين غنديرو تنمثلوها هنا؟ اي سي بي الا لاحظتوا يعني السي على اليسار و بي على اليمين. دونك السي اللي على اليسار هي اللي غنشوفوا الفلاش فين غيمشي، يعني غيمشي لتحت، غيمشي توجور كيتبع، يعني الحرف اللي تيكون على اليسار هو اللي كيحدد الاتجاه. دونك اي سي بي لتحت و اي 8 طالع. دونك شنو العلاقه بيناتهم؟ حنا قلنا بان الا قلبنا السهم راه كتقلب الاشاره. دونك شنو غنديروا؟ بان اي سي بي شحال غتساوي؟ غتقلب الاشاره ديال هاد لا طونسيون، يعني غتولي، يعني كانت اي 8 غتولي ناقص اي 8. دونك شحال كتساوي اي 8؟ غنكونوا حسبناها اللي هي يعني 2.33. دونك ناقص اي 8 اللي هي 2.33 فولت. دونك اي سي بي شحال عطاتنا؟ اللي هي 2.33 فولت. ندوزو دابا لا طونسيون اي بي سي. لا طونسيون اي بي سي كيفاش غنحسبوها؟ لا طونسيون اي بي سي كيفاش غنحسبوها؟ نمشيو نقلبوا عليها في السيركو. بعدا هي الاولى نمثلوها اي بي سي. فين هي لا طونسيون اي بي سي؟ هي هادي. دونك نمثلوها هنا اي بي سي. الا لاحظتوا راه طالع، دونك اللي على اليسار هي اللي كتحكم. دونك راه طالعه. دونك شنو غنديروا؟ راه هي كتساوي اي 8. اي بي سي كتساوي اي 8. شحال كتساوي؟ 2.33 فولت. فوالا اي بي سي كتساوي 2.33 فولت. ندوزو دابا يعني نشوفوا la question اللي من وراها. en utilisant le théorème de diviseur de tension, donner l'expression de la tension de la tension I5 en fonction de VH, R5, R6 puis la calculer. يعني من بعد حسبها. نشوفوا بعدا l'expression de VH، يعني نشوفوا VH فين كاينه بعدا. بالنسبه ل VH فوالا فين هي في اش؟ ها البوان في وها البوان اش. دونك اي في اش كنحدوها. دونك غتكون على هاد الشكل، يعني راه
كنديرو هذيك اللي على اليسار هي اللي كتحدد لينا لو سونس. دونك اي في اش قالك حسبها بدلاله قالك دوني ليكسبرسيون دو اي 5 باردون، قالك عطيني لا طونسيون اي 5 قالك عطيني ليكسبرسيون يعني التعبير ديال اي 5 بدلاله في اش. فين هي اي 5؟ ها هي. دونك شنو غنديرو؟ فوالا يعني عطاك شنو غدير، راه سي فاسيل حتى هادي. يعني غدير اي 5 شحال غتساوي؟ هي لا طونسيون اللي قالك بدلالتها، يعني غنديرو اي في اش فوا، يعني غنديرو اي في اش فوا ار 5، يعني بغينا اي 5. دونك غنديرو فوا ار 5 على ار 5 بليس ار 6. دونك ما غنجمعوش هادشي لحقاش خدينا غير هاد لا طونسيون ما بين هاد البوان وهاد البوان هي اللي خدينا بانها توتال. فوالا دونك دابا نمشيو نعوضو في اش. باش غنعوضوها في اش الا لاحظتوا راه هي لا طونسيون اي 5 زائد اي 6، يعني هي لا طونسيون، يعني هاد في اش هي اي في اش اللي هي لا طونسيون اي 5 زائد لا طونسيون اي 6 فوا ار 5 على ار 5 بليس ار 6. دونك باش نعوضو هادي اي 5 شحال؟ لا طونسيون اي 5 فين هي؟ ها هي 4.99 ميلي فولت، يعني غنضربو في 10 ناقص 3 باش نحولوها للفولت. وهنايا حتى هي يعني اي 6 شحال اللي هي 9.98 9.98 فوا ار 5. ار 5 شحال اللي هي غنمشيو للمعطيات. ار 5 اللي هي يعني كتساوي ار 3 على 2 اللي هي 100 على 2 اللي هي 50. دونك على 50 بليس 60 بليس ار 6 باردون بليس ار 6 اللي هي 100 في 10 اس 3 بليس 100 في 10 اس 3، يعني من الكيلو اوم للاوم كنضربو في 10 اس 3. دونك فوالا نحسبو هادي. دونك شحال خرجت لينا هاد اي 5 شحال اللي هي 4.99 ملي امبير. دونك قالك عطيني ليكسبرسيون ديال، دونك فوالا غتعطينا هي 4.99 ملي فولت. الا لاحظتوا اي 5 راه دونك خرجت لينا بحال كيما خرجناها قبيله. دونك خرجت لينا 4.99. لا ريزلطا هي هذيك. دونك راه عندنا صحيحه. دونك لا ريزلطا راه خرجت هي هذيك. دونك هنايا غير باش تفهموا مزيان هاد لو ديفيزور دو طونسيون، يعني كيفاش كنابليكيو. دابا غير كنشرح لكم مزيان كيفاش نابليكيو لو ديفيزور دو طونسيون. كنعطيكم جميع الحالات اللي ممكن انكم تصادفوا معاهم. بالنسبه للتروازيام كيسيون قال لك اون utilisant le théorème de diviseur de tension donnez l'expression de I6 en fonction de VNH et R4 R5 et R6. فوالا شنو غنديرو هنايا؟ غادي نديرو لا طونسيون I6. لا طونسيون I6 شحال كتساوي؟ قالك بدلاله VNH. نشوفو فين كاينه VNH. فوالا فين هي في ان اش؟ ها هي يعني في ان اش هي هذه ما بين هاد البوان وهاد البوان. يعني الا لاحظتوا في ان اش غتساوي يعني ان هي اللي على اليسار، دونك هي اللي غتحكم على السهم فين غادي. دونك ان كاين هنا الفوق، دونك غنديرو السهم غادي طالع بحال هكا. دونك فوالا دابا راه كنظن ان السيركو ولا واضح. يعني غنديرو في ان اش فوا، يعني بغينا اي 6 غنضربو في ار 6 على المجموع ديالهم ما بين هاد البوان ان والبوان اش. يعني المجموع ديالهم هي ار 4 بليس ار 5 بليس ار 6. دونك هي هادي. دونك تقدر تحسبها. هنا اش قال لك عطيني غير ليكسبرسيون ديالها. دونك نخلوها غير على هاد الشكل. يعني خاصكم تمشيو مع لا كيسيون، يعني ما تزيدش شي حاجه من عندك. يعني على حسب لا كيسيون تخدم، ما تزيد شي حاجه من عندك. يعني ما تبينش لي بانك فاهم ولا شي حاجه تحسب لا ريزلطا، لانها يقدر ينقص لك عليها. لانه يعني ديما احترم لا كيسيون، لانه قال لك اعطي تعبير يعني اي 6 اون فونكسيون بدلاله في ان اش و ار 6 و ار 5 و ار 4. دونك داكشي اللي غدير. حنا عطينا ليكسبرسيون ديالها. دونك نتلاقاو في لا فيديو بروشين ان شاء الله باش نديرو لا كوريكسيون ديال ليكزيرسيس نيميرو 2.